اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة وسلام. سلام عليكم غالياتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب العالمين. وانتم تشوفوا في هذا la vidéo نتاع اليوم طليت عليكم بوصفه تاع بوراك الاعراس، يجي شوفوا تحفة تحفة تحفة، بنين بالبزاف. نتمنى ان شاء الله يا ربي تعجبكم طريقتي وتجربوه. فرحوني ان شاء الله، تفرحوني في التعليقات، j'aime و commentaire. اللي مازال ما اشتركش فضلا وليس امرا، ان شاء الله ربي يحفظكم ويرزقكم ما تتمنوا. هنا عندي في مقلة درت شوية تاع الزيت، درت حبه بصله مقطعه ولا مرابيه كيما تبغوا نتوما، قليتها غاية الغاية، يعني قليتها شوفوا ماشي كيما نقولوا حنا 100%، لا قليتها 50%. هو هذاك 50% تكمل طيابها مع اللحم تاعكم، مع اللحم تاع بقري، تاع الدجاج، تاع ال dinde اللي عندكم انتوما. انا هنا كنت طحنت الصدر تاع الدجاج، قليته مع البصله كما قلت لكم. كي تجي 50% هكا يعني طابت نص، ديروا هذاك الدجاج تاعكم وقلوه غاية مع البصله، غادي تكمل طيابها معاه. بعد ما قلوه مع الدجاج، كي قليته البنات شدرت له تحسوا بلي بياض هكا وكلشي، تبدو هكا تلاخروا فيه، تهرسوه هكا، ما على باليش، تكرفزوه غاية باش ما تخلوش كتل كبار، فهمتوا عليا؟ المهم على بالي بلي فهمتوني. هنايا شدرت بالفرشيطه، جبت دروك فرشيطه هكا فتته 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 غاية، ما تخلوش هكا كشغل كتل هكا كبيرة وكلشي، فهمتوا؟ بعد كينا البنات راح ندير له التوابل، وتقدروا هنايا في هذه المرحلة تزيدوا له كذلك زيتون اخضر. هنا شدت حبيباتي، درت رشه تاع الملح، درت شوية تاع فلفل كحل، واكيد ما ننسوش قرفه. القرفه لازم ضرورية في البوراك، شوفوا surtout الدجاج ما تامنوش كي تجيكم. انا ما في البقري ونديرها، واللي ما عندهاش قرفه مطحونه جيبي لكن كمية كيما هذه غير نص عود قرفه، قليه غاية مع الدجاج حتى كي تكملي كلشي باش تقلعيه. لو كان كمية كبيرة ديري عود. زدت عليها كيما شفتوا توابل الدجاج، واحد النص ملعقة صغيرة كانت التالية زدتها. لا عندكم كركم تقدروا تزيدوا لها فتيته ماشي بزاف. قليت غاية ديك الفلفل الكحل، الملح، القرفه، شوية تاع توابل الدجاج. تقدروا تزيدوا لها رشه خفيفة تاع سكنجبير، بصح ماشي يعني ضروري. خلط غاية الغاية حتى يطيب لكم الدجاج تاعكم. بعد كينا شدت له، جبت 3 حبات تاع البيض، درت فيه البيض. تقدروا ما ديروش البيض، ديروا فقط يعني بعد كينا ديروا غير الفرماج، دبروا لسانكم نتوما. انا بالبيض يعجبني، كاين اللي في التالي يزيد له بيض فايض يرابيه. المهم انا درتها لكم طريقه تاع العروسات يا البنات. شوفوا جا واحد البوراك متامنوش عقلكم، بنين بالبزاف. حنا الا كنتو عائلة ما شاء الله كبيرة بالبزاف، بعد كينا في التالي كي طفيو كاع زيدي له شوية روز مغلي باش يكفيكم، ولا كنتو شوية شوية خلوه غير كيما هكا باش تستبنوا البنه تاع اللحم. هنا قليت غاية، دخلت غاية هذاك البيض، كي طاب لي البيض صاي نقلعه. هنا البنات عندي شوية تاع زيتون اخضر، انا كان هنا ولدي بطالي كنت باغية ندير طول لي، حطيته في الماء كنت باغية نديره نقطعه كاع ايام. بعد كينا بطلت، قلت صاي عجزت عليه، ما نكذبش نبغي الحاجة تمتم في الحمان. المهم خواتاتي هنايا جبت البوراك تاعي الديول، قطعته على زوج، تقدروا تخلوه كيما راه حبه وتروليها، تقدري تقسميه على زوج كيما تبغي نتيا اختي، نتيا حره كيف كوزينتك. هنا شدرت، جبت بالطرف وبديت يعني نشكل فيه مثلثات، وانتم تبغوا ديروهم les cigares ديروهم des cigares، تبغوا ديروهم مثلثات كيما انايا ديروهم كيما انا. حطيته في زلافه هكا باش ندير فوقه الفرماج. والفرماج كما شفتوني انا خطرات نحطه مع الديول، خطرات نخلطه مع التتبيله. بصح اليوم كان عندي هذا وجاي طري بزاف يغبن شوية، بصح شايله بنين ما تامنوش عقلكم. هذاك اللي درته معاكم المرة اللي فاتت كي شريت المشتريات، بنين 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 بزاف بزاف. كنت خلطته كملته كامل، واحد زوج مغارف كبار معمرين غاية. خلطوا غاية هذاك الفرماج بفرشيطه ولا بيدكم ولا بمغرفه ولا كيما تبغوا انتوما، لكم حرية الاختيار كيما شفتوا غاية. ومن بعد كينا بديت نعمر في هذوك يعني الديول نتاعي كيما هكا، نجيب شوية كمية وندير كيما راكم تشوفوا هاد الطريقة هاوليك. ومن بعد كينا نبلع كيما هكا، تقدروا ديروا شوية فرينه مع شوية تاع الماء ثقلوها وديروها كيما نقولوا حنايا كيما الكولا، فهمتوا، كيما اللاصقه، وتلصقوها. وتقدروا ديروا غير كيما انا تقلعوا لها برك هذاك الطرف هاوليك. والمرة الزوجة شوفوا شفتوا كيفاش طويت هذاك اللي راه جاي مقوس منا، طويته دخلته هكا ايوا، ودرت شوية بهذه الطريقة وبديت نبلع شكل مثلثات عادي عادي هاوليك. وتقدروا تدخلوه هذه، يعني اللي بقى لك بلاص كيما هكا دخليه الداخل كيما هكا، ولا ديري له شوية فرينه مع شوية تاع الماء، ثقليه غاية وديري بال pinceau وبلعيه هاد يعني الاطراف نتاوعك. بعد ما كملت كامل الكمية جات يعني جا ما شاء الله، جاو كامل يعني حبات كيف كيف، قد يعني كل حبه قد اختها. راح نقلوهم مع بعض. حطيت الزيت تاعي غاية في مقلة وبديت نقلي فيهم. انا كنت درت مع البوراك شوربة vermicelle، ان شاء الله يا ربي دوك نحط لكم يعني الوصفة نتاعها، جات بزاف شابه هايلة بنينه. وصفه هكا نبدلو شوية، نحاولوا نوعوا، ماشي غير في رمضان ناكلوا البوراك، وماشي مشروط حتى يكون عندك اللحم باه تاكليه. تقدري غير فتيته تاع الدجاج تخلطي معاه البطاطا وديريه، يعني تكثري فيه البطاطا لوليداتك وتفرحيهم ساكن كيما هكا مرة على مرة. surtout دروكا راهم في مرحلة هكا الفروض الامتحانات، نبغوا هكا نديروهم حاجات يبغوهم، نحاولوا يعني مرة على مرة، نحاولوا مش كل يوم، لكن نحب واحد يحاول مرة على مرة. والله الخطرات يكون عندنا كل شيء والافكار يروحوا صراحة، يكون متوفر عندنا كل شيء لكن الفكرة تروح. ان شاء الله يا ربي رانا نلبوا لكم في كل طلبات، ورانا نحاولوا اننا ننوعوا لكم في الافكار. هذه هي يعني كل وحده، كل يوم تجيني وحده في الفيسبوك تقول لي عندي هذه وراحت لي منا، راحت لي منا. ان شاء الله يا ربي يعني نمدوا لكم جميع الافكار، وكاش وصفات راكم باغيين نحطوهم لكم في القناة حبيباتي قولوا لي في التعليقات، ان شاء الله ربي يفرحكم. هنا قليت البوراك تاعي كما شفتوا، بديت نحمر فيه على كامل الاطراف من ومن حتى يعني يتحمر لغاية، والنار ما تنقصيلهاش بزاف باش ما يشربلكش الزيت، ديريها متوسطه وهكاك باش يعني بالخف يطيب لك، فهمتي؟ هنا صاي بديت نحمر فيه غاية، انا نبغي يحمر غاية، نتوما لا بغيتوه غير شوية تمتم وقلعوه. بصح انا ما نكذبش على خواتاتي، نبغي كل حاجة، لا فطيره نبغيها محمرة فيها كحوليه، لا بوراك، لا كلشي نبغيها محمر غاية. المهم يا خواتاتي انا نكمل كامل نقلي الكمية تاعي تاع البوراك، يعني درت لي كمية ما شاء الله واحد 20 حبه، درت كامل هذيك ال paquet هي فيها 10 وانا قسمتها على زوج، يعني درت 20 حبه تاع بوراكه بهذا الحجم، يعني المثلث تاع المثلث. راح نقطرهم البنات وتشوفوهم معايا في طبق التقديم. كان هذا هو الوصفة نتاعنا، او هذه هي الوصفة نتاعنا تاع اليوم، بوراك على طريقه الاعراس. كتكوني في العرس ويحطوا لك ديك البوراكه وتكون مفرمجه وغير اللحم، هذه هي الوصفة بالذات. جربيها حبيبتي ما غاديش كامل تندمي عليها، بوراك وعليه الكلام، بنين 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 ما تامنوش عقلكم. نتمنى ان شاء الله عجبتكم، j'aime و commentaire، اشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وضغطوا على زر هذاك الجرس حبيباتي هكا باش يوصلكم اي فيديو نحطه في القناة. ما تبخلوش عليا بال partage. نقول نبغيكم موت عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، نقول لكم سلام.